نهار تزوجت جبت معايا المدام الدار وجلسنا ديك الليلة كنحدوا زعما المستقبل ديالنا وكيفاش غننظموا حياتنا وكيفاش هذا. والمدام حتى هي مازال كتقرا، والشرط الوحيد اللي شرطات عليا قالت لي خصني نكمل قرايتي عاد ان شاء الله نولدوا الوليدات وداك الشيء. قلت لها واخا، okay no problem، ان شاء الله ملي غادي نكمل قرايتي غنسافروا شوية واحد العام عامين عاد نفكروا في الوليدات. كنقول لها okay no problem okay، وهذا داك الشيء هذا وداك الشيء هذا الوليدات راك عارف الا ولدتي وهذا ما كيبقاش لك الوقت، شوية الحرية والاستقلاليه، خص واحد 5 ولا 6 سنين عاد نولدوا باش comme ça نكونوا شبعنا من بعضياتنا وداك الشيء. الغد ليه فقط كتقيا. وهذا الشيء اللي كاين. بغيت نشرح ليها ولكن ما عطاتنيش وقت باش. انا بغيت نقول لها ودي راه اصلا تريكتنا حنا عائلتنا ولاده، حنا العيانه في العائلة والده 7 وكيقولوا لك راه محجوبة ما عطاهاش الله الدراري.